ايه ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا سيزر؟ بص خد امسك افتح. شوف. ايه دي يا ماما؟ ده خضار مجفف. شيل ايدك يا حسونه كده ورينا. خد. ده عباره هيعرف عن يفتحها بطاطس. ولا هيطلع عبيط؟ عبيط طبعا. ده عباره عن بطاطس، وعباره عن البتاع الاحمر ده اسمه ايه، بنجر وجزر وخيار مجففين يا جدعان. اقسم بالله لسه ما اعرف طعمهم. دي حاجه بسيطه على قد الايد ولا ايه؟ حاجه بسيطه كده وعلى قد الايد يا سيزر. معلش عشان ما عملتش بسم اكل الله. النهارده. سم الله سم الله. ده ايه اللي هو ايه ده؟ امسكها دي بقى يا اما؟ والنعمه ما اعرف شكلها ايه دي، انت لونها مش ايه؟ لسه قايله حاجه بسيطه على قد الايد؟ حاجه بسيطه وعلى قد الايد، بس شارياها ايه ده؟ جاهزه. حقكم عليا. طب هي دي مسكره؟ معرفش. خياره ايه؟ 5 جرام. خياره مسكره؟ يا نهار ابيض. والبطاطسيه ورينا كده يا حسن. بطاطسيه. هو بياخد اللي معاك ويسيب اللي في الكيس اللي في العلبه. طب ما انا سايب لك البتاع كلها مسكره برضه يا ماما. الف هنا وشافه. بس السكر بتاعها حلو. طب البنجرايه؟ الف هنا حلوة. وشافه يا قلب. عجبته. منازل الصحه يا نور جميله. عيني. حاجه خفيفه على قد ايده بسيطه جدا. حاجه بسيطه وخفيفه وعلى قد الايد، وموجوده ومركونه في باب التلاجة عند الناس كلها.